السلام عليكم، معكم ادم بفيديو جديد. بهذا الفيديو رح نعمل reaction على اضحك فيديوهات تيك توك. قبل ما نبدأ لا تنسوا تصلوا على النبي واشتركوا بالقناة وحطوا like، خلونا نوصل ل 3000 مشترك بأقرب وقت، وخلونا نحاول نوصل ل 5000 مشترك قبل نهاية هذه السنة. وهلا بنبلش بأول فيديو. واحد عم ياكل، ويا سلام عم ياكل جرجير، وهذا عم يقول له رفيقه، عم يقول له ماء. يا مسكين. انا اذا اجيت امزح مع اخوي الكبير، ما شاء الله يا زلمه، هاد ضد هاد. الله يرحمك حبيبي، الله يرحمك، ما شاء الله زندو قدك كلك. يلا طير طير على المريخ حبيبي، روح روح. بوم، صار طابة. يا سلام. وهي مقطع بالصحراء بالسعودية، شكله بده يعمل مقلب قوي والله برفقاته. نشوف شو هو المقلب. ايوه رفقاته نايمين وراح جاب سيارة، بظن رح يفحط مشان يفيقوا او هيك شي. ولعب يا حرام، هدول نايمين وهاد. اخ لو تصير معي، اكتبوا لي تحت بالتعليقات شو كنتوا سويتوا لو يسوي معكم واحد من رفقاتكم هيك. يلا روح فحط، شكله بده يفحط. ايوه طلع دخان، يا سلام. اي والله هلا كون نايم هيك وتطلع لك ريحة الدخان، اوف انجلطوا يا حرام، جتهم جلطة. اوف فاقوا على السريع، عم يضحك. والله فيديو حلو بس كمان يعني هيك غليظ. ونروح على الفيديو الثالث. مكتوب هون اقوى مقلب، هي عم يشرب له نية 7 Up طارت يا معلم. وهذا يا حرام شكله عم يتفرج على شي مباراة ولا على باله. ايوه ما شاء الله فضيت. ايوه جرسون تعال حبيبي تعال، وين اختفت؟ ما شاء الله شو جني اجا سحبها خد لك. ايوه لا شو هاد، اوه شو هالمقلبات. ايوه شو عم يحط بحيط المكنسة؟ الو الو ترى حالك ولا؟ دي كانت عامله ازاي في اخر الفيديو. ايوه على الفيديو ده للاخر. خلينا نشوف المقلب بدكتورته او هيك شيء. يعني حط بودرة. تمام. بكوعك المرة دي صعبة ومحدش يعرف يعملها. وعايز تمام يلا. انك محظوظ انك اتفرجت على شو المقلب فرجينا. سايب لك مفاجأة في ال link اللي موجود في ال bio تحت صورتك، وعشان ما تابعوه تابعوه شوفوا ايه اللي بيستاهل بيستاهل. يلا فرجينا المقلب. لا تمزح. ايه ايه لو يصير معي لعب يا شيخ. لا تمزح، لا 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 تكفى، لا لا يا ربي هذا قديش بكره المقلب. اخ خنتو نايم يجي حدا يكب عليك مي، هي اكره عادي على عندي والله. اخ يا حرام ليك فك. هي احلام العصر، هي احلام العصر، تكون نايم فجأة توع انت والفرشة بالبحر، تلاقي حالك عم تطير، اخوك عصفور، كل شيء كل شيء بيصير معك. احلام العصر هدول. ايوه العب. اخيرا عيال سالم مجرمين. لا تكفى، شو تخيل تجي وحدة فيه يا حرام مسكين هاد. بس كمان صوت الشخير والله زعج امي. شو هالشخير ما شاء الله. بس يا اخي والله كمان قد ما كان، تخيل تيجي وحدة بالغلط بعينه وبوشه، يعني كمان ما بصير. خد لك هلا اذا بيصبوها. يلا شو عندهم حوالي الاثنين ما شاء الله، شو 20 محاولة حتى تصيبوها. خلصونا. ايوه تصيب واخيرا. اوف يا ريت له مي. شو هذا؟ عصير توت. ما بعرف شو هذا، بس ليش هيك يعني؟ لو مي كانت okay ماشي حالها، بس شو هذا؟ لونه بنفسجي. ايوه ايوه هي بالقلب، هي امك عم تصلي وانت خذ من جزدانها. شوف شو بصير فيك بعد الصلاة. بتلاقي ملكين عم يسألوك 3 أسئلة ما شاء الله. يا سلام. ايوه اسمع وين في حمام قريب؟ مقلب شخيت بالشارع والله. خد لك يلا ارجينا. ايوه معلم روح طرطش حبيبي ما شاء الله. ايوه ايوه اسأل الارض مو الزريعة. ايوه عم كلهم مستغربين العالم شو ماله هذا. العب. ايوه مش قادر كمان. ايه العب هدي علينا منيح انه شافوك. هون عم يسأل الزراعة شكله المعلم. ما لك الو. لك عيب يا معلم. حتى القرد فزع خويه. ايوه هلا ولي كم قرد هون ما شاء الله. إيه. اذا القرد قاعد يفزع لاخويا، انت ليش ما بتفزع لاخوياك؟ القرد احسن منك. لا امزح تراها حبيبي، حبيبين قلبي انت. لا شو ماله هاد جنن اهله. الو ان شاء الله يا رب ينكسر التلفزيون والله، ساعتها بتستاهل هيك مشان ما بتبطل غلاظة. لعب شو ماله عصو جاي يقدم مسرحية. ايوه ايوه روح يا معلم، ايوه وقف روح صنم ما شاء الله روح. وات ايوه معلم روح روح ايوه روح ما في مشكلة. ايوه يا ريت لو على التلفزيون وقعت على وشك كنت والله بتستاهلها. الورقة يا محمد الورقة. لا ما شاء الله. اكل الورقة ما انتبه على شيء دغري اكل. لا شو هاد؟ ما تيجي بسكر باب وهو عم يفوت. لا تكفى السيارة حرام عليك حبيبي. الو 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 خاف طار راح. كمل كمل. انت خاف انت مشمش. ايوه لعب. يا سلام الشعر. انت عندي يا سلام. لو غبت الشعر حلو. العب واشوش. يا سلام روح يا الشعر. ايوه من الخوف نسي كيف الصلاة. ايوه العب. لا في حية. لا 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 استغفر والله بيضحك. شو هذا؟ يو ما شاء الله حفظ قرأ القرآن كل ولي بسم الله. درجة الحرارة مرتفعة ولازم نلطف الجو. والله يا تحداك تنام، هي اسمها تحداك تنام اذا كنت زلمة نام. تعالوا نشوف رد فعل الناس. ايوه هاي المقلب. شو هالمقلب يعني؟ باين انه عين مزيفة يعني. شو هالغباء؟ ضحك علينا. ايوه فكر فهمت شو المقلب. فكرت رايح ارجع عينه هيك، فكرت رايح ارجع عينه هيك. يا سلام. ايوه والله يعني ال reaction تبعه هذا الزلمة كان عادي يعني، ما تمسخر عليه او خاف منه او قلعه. يا سلام حركات الفقعة. يلا الفقمة، يلا الفقمة، يلا. والله ترى الفقمة ذكيين ها، تحبهم للفقمات والله. ايوه روح يا سلام عم تصوروا معه. العب. ايوه هلا سوي لنا حركات بومباستيك. ايوه ايوه هذا ليك يا حرام الولد خايف كمان والله. الولد عم يطلع بالفقمة. ايوه دخيل. ايوه عم يسوي حركات. ايوه عم يمد لسانه. ما شاء الله ذكي والله، سبحان الخالق. يا سلام ما شاء الله على فتحة التم ما شاء الله. ولهون بيكون انتهى الفيديو تبعنا اليوم، بتمنى تكونوا استمتعتوا. لا تنسوا اللايك والاشتراك وسلام.